الله والصلاة والسلام على رسول الله. خلي ريح ريح، شوف ريح، قاتلي. قال لك اذا كنت زين ستر روحك من العين، واذا كنت شين ستر روحك من الفضايح. واحد الاخ ولا اخت، هذا راه toujours في اليوتيوب، قال لك يا ودي 200 غرام تاع اللحم وتحسبوه لنا 45,000. الحاجة الاولى، اختي ولا اخي، اذا ما عندكش وراك محتاجهم، والله غير انا نشريهم ونطيبهم لك ونجيبهم لك ونعطيهم لك الا راك قريب في les environs، فهمت ليا؟ بصح كاينه حاجة نوصيك، حنا رانا مدين خدمات، حنا ما راناش نبيعوا في اللحم. حنا الناس راهي تجيب لنا وحنا نخلصوا غير الخدمات تاعهم، هذا ما كان. ما رانا نبيعوا ما رانا نشريو. ارواح تشري هنا، ارواح وليدي. ها اليوم عندنا المثوم هذا اللي ها الله يبارك ما شاء الله، انتوم اللحم. شوف كيفاش راهو مخبي هنايا. ما خليه باش ما يكحلناش، ما نطلوش. عندنا شلايض هادو دايرهم خفاف كما راكم تشوفوا تاع السيوفي، الله يبارك ما شاء الله. وعندنا بوراك وعندنا شوية لحم الحلو. خاوتنا واللي ما رجعنا لهم سامحونا، الله يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم، سامحونا سامحونا سامحونا. نرجعوا عليكم ان شاء الله، parce que الواحد مع العيال، الانسان كل يوم يخدم والعشيه يروح يرقد، ما ناش قادر.